عليكم اخوان اخوات، كي دايرين؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة دكتور ميكانيك، اللي قناة اللي كتشرح ميكانيك السيارات الحديثه. ان شاء الله في هذه الحلقة هذه غادي نهضروا على واحد الدرس اللي هو مفيد، اللي كيهضر على كيفية اشتغال المحرك الداخلي، اولا كيفاش كيخدم ال moteur essence والديازل. شحال من واحد كيسولني بغى يعرف كيفاش كيخدم الموتور، يعني اساسيات اشتغال المحرك. يعني كنشوفوا السيارات انها يعني كتزيد، ولكن خصنا نعرفوا لداخل شنو كيوقع باش السيارات او الشاحنات يعني كيوقع كتزيد. هذه كتسمى واحد la force اللي كتسمى هي c'est une force motrice، اللي كتبدا من البداية ديال واحد le mélange air essence ولا le mélange air diesel، اللي كتعطينا في الاخير واحد القوة باش كتزيد، باش كدورنا العجلات ديال السياره. ان شاء الله في هذه الحلقة غادي نهضروا على يعني جوج المحركات، اللي هو محرك الديازل اولا الغازوال، ومحرك البنزين اللي هو l'essence. نبداو بالمحرك ديال الديازل. donc المحرك ديال الديازل باش يشتغل لنا المحرك او باش نحصلوا على ديك القوة باش السيارة انها يعني تعطينا واحد يعني واحد باش تزيد لنا السياره، كنحتاجوا الهواء، يعني l'atmosphère، الهواء اللي تنستنشقوه، زائد تنحتاجوا ال carburant اللي هو الديازل يعني المازوت، باش كنحصلوا على واحد الاحتراق داخلي. كيفاش كتتم العمليه؟ اولا هو خصنا واحد le mélange air plus diesel، يعني كيدخل لنا واحد الخليط من الهواء زائد خليط يعني من الديازل. شحال الكميه؟ يعني تقريبا كتدخل لنا واحد الكمية ديال 1 غرام ديال l'air، يعني واحد 1 غرام ديال الهواء زائد 15 غرام ديال الديازل اولا البنزين. يعني كنحتاجو واحد 1 غرام ديال الهواء زائد 15 غرام ديال المازوت environ، يعني تقريبا، يعني كل سيارة وشحال كتحتاج ديال الكمية ديال دخول الهواء زائد الديازل. donc بالنسبة للمحرك الديازل، داك الهواء اللي كنحتاجوه، ملي كيدخل لينا الهواء المحرك، يعني خاص يكون الهواء يعني كيدخل، خاصو يدخل سخون، يعني يدخل يلقى la chambre de يعني الاسطوانة الداخليه، من يدخل الهواء خاص يكون يدخل يعني ساخن. باش كنسخنوا داك الهواء؟ هو بواحد le bougie de préchauffage اولا هذاك المسخن اللي ملي كنديرو contact كيطلع لنا في عبارة عند واحد le symbole بان السيارة كنتسناو واحد الثواني باش يسخن لينا داك الهواء الداخلي، اللي باش هذاك الهواء اللي كيسهل لنا عملية الاحتراق. donc ملي كيدخل لنا الهواء ساخن عن طريق ال bougie de préchauffage اولا شمعة المسخن زائد الديازل اللي هو 15 غرام ديال الغازوال، هنا في هذه اللحظة هذه خص المكبس اولا البيستون كيدير واحد العملية كتسمى l'admission. donc l'admission هو كيهبط البيستون لتحت، يعني le point mort bas، النقطة الميتة السفلى. بالدور ديالو انه كي aspirer لنا داك ال mélange air plus gasoil، كي aspirer لنا، يعني كيهبطو لنا لتحت، كي aspirer كله في الاسطوانه. ملي كيوقع ديك l'aspiration اللي كتسمى هذا الشوط الاول اللي هو الشوط ديال l'admission، غادي ندوزو للشوط الثاني اللي هو كيتسمى la compression. donc قبل ما ندوزو la compression، ملي كيهبط لنا ال piston le point mort bas، النقطة الميتة السفلى، كيكون عندنا deux soupapes، جوج ديال الصمامات اللي تيكونوا في la culasse الفوق ديال المحرك. صمام اللي تيكون مفتوح في الشوط الاول، علاش؟ باش يدخل لنا داك le mélange air plus gasoil. وعندنا صمام كيتسمى صمام ديال l'échappement او صمام العادم. داك صمام ديال l'échappement نجيو في المرحلة الاخيرة ملي غيوقع الاحتراق باش غادي يخرج داك الهواء. donc هنا الصمام ديال l'admission اللي هو صمام دخول الهواء كيتحل لينا باش كيهبط داك le mélange air gasoil. donc الشوط الثاني اللي هو الشوط ديال la compression، كيتسد لنا داك الصمام ديال l'admission باش le piston غادي يطلع لنا، غادي يدير واحد العملية ديال la compression، يعني الضغط. خاصهم يكونوا الصمامات بجوج مسدودين، بجوجهم يكونوا مسدودين. donc كيدير لنا le piston الشوط الثاني اللي هو الشوط ديال la compression، كيطلع لنا البيستون حتى le point mort haut. يعني النقطة الميتة السفلى. Donc le point mort haut، كيوقع عندنا واحد la compression ديال ال mélange air plus diesel grâce l'air chaud، يعني هذاك الهواء الساخن اللي سخن لينا في الاول عن طريق الشمعة ديال المسخن اللي هضرنا عليه في الاول. Donc هنا غادي يبقى واحد الشوط الثالث اللي هو كيتسمى l'inflammation. بالنسبة لل moteur diesel كيتسمى l'inflammation، وبالنسبة لل moteur essence هاد الشوط هذا كيتسمى l'explosion. Donc بالنسبة لل moteur diesel، هاد l'inflammation يعني عبارة واحد الانفجار، هذاك الانفجار اللي ناتج عن الضغط داك ال mélange gasoil plus air. دوك الانفجار اللي كيولد لنا يعني واحد الطاقة هي اللي كنبغيو نحصلوا عليها باش تزيدنا السياره. داك الانفجار كيهبط لينا بسرعة داك le piston او المكبس نتيجة عن داك الانفجار. Donc ملي هبطنا داك البيستون في هذيك اللحظه، يعني كتزيدنا السياره. ديك هي القوة اللي بغينا اللي كتعطيها لنا العجلات اللي كتسمى la force motrice. Donc تيبقى لنا اخر شوط اللي هو الشوط ديال l'échappement او خروج العادم. يعني ملي وقع لنا داك الاحتراق، بقى لنا واحد الغازات في وسط المحرك ولا في وسط الاسطوانه، خصها نتخلصوا منها. Donc هنا كيتحل لنا واحد le soupape اللي كيتسمى l'échappement، هذاك ال soupape او صمام اللي باش يخلينا نخرجوا داك الغاز اللي متبقي في وسط الاسطوانه. شنو كيوقع ديك الساعه؟ كيعاود يطلع لنا le piston، le point mort haut، النقطة الميتة العليا، باش كي évacuer لنا les gaz brûlés، يعني الغازات المحترقه اللي كتخرج لنا عبر العادم. Donc هنا حققنا واحد ربعه ديال الاشواط اللي مهمة عندنا في وسط السيارة باش تزيد لنا السياره. Donc هذه هي le principe باش كيخدم le moteur diesel و moteur essence. Donc غادي ندوزو دابا le moteur essence. Moteur essence، le cycle de 4 temps، يعني l'admission، la compression، l'explosion، l'échappement اللي هضرنا عليها، هو نفس le cycle ديال ديازل، غير هو كيختلف عن طريق le mélange وعن طريق بزاف ديال الحوايج اللي نهضروا. Donc moteur essence كنحتاجو le mélange ديال air plus essence، 1 غرام ديال l'air plus 15 غرام ديال l'essence تقريبا، على حساب كل محرك وشحال كيحتاج environ. Donc هنا في ال moteur essence ما كنحتاجوش l'air يكون chaud، يعني الهواء يكون ساخن، لان l'essence هو سريع الاشتعال، ما كنحتاجوش واحد التسخين ديال المحرك الهواء باش غادي يعني نهضروا على العملية كيفاش كيوقع الاحتراق. Donc كيدخل لنا 1 غرام ديال l'essence plus 15 غرام، لا، 1 غرام ديال l'air الهواء plus 15 غرام ديال l'essence، اللي هو 15 غرام ديال البنزين l'essence. هنا تتم نفس العملية ديال بالنسبة لل soupape d'admission، يعني كيتحل لنا داك le soupape d'admission باش يدخل لنا دخول ال mélange air plus essence. Donc كيبقى عندنا le premier cycle اللي هو l'admission، اللي كيهبط لنا البيستون لتحت ال point mort bas باش كي aspirer لنا دوك les mélanges essence plus l'air. كيوقع عندنا دوك l'admission، يعني l'aspiration ديال les mélanges. Donc كيتسد لينا ملي كتسالي العملية ديال l'aspiration، كيتسد لينا ال soupape ديال l'admission ولا صمام ديال الهواء. Donc هنا خصنا الشوط الثاني، الشوط الثاني اللي كيتسمى la compression. كيوقع عندنا داك الضغط، تيطلع لنا البيستون، تي comprimer لنا داك ال mélange، داك le mélange air plus essence. تيكونوا الصمامات بجوج ديال l'échappement وديال l'admission مسدودين باش ما يوقعش لنا تسريب في le mélange. الا وقع لنا تسريب تتولي manque de puissance والطوموبيله كتفشل. Donc داك la compression، كيوقع عندنا une compression، تيوصلنا البيستون حتى fin de compression. Fin de compression هي نهايه الضغط، اللي هنا كيكون واحد الاختلاف، هو الاختلاف يعني الكبير ما بين l'essence والديازل. هنا كيكون واحد le bougie اللي كلشي كيعرف شنو هو le bougie، اللي هو تيكون في الماطر ديال l'essence وتيكون حتى في السيارة في الدراجات الناريه. دوك le bougie اللي غادي نبينو دابا في الصوره، داك le bougie اللي يلعب واحد الدور اللي كيعطي لنا داك l'étincelle، يعني داك الشراره. علاش داك l'étincelle؟ باش يفجر لنا داك الغاز اللي مضغوط. باش هنا فين كيوقع لنا الشوط اللي كتسمى المرحلة الثالثه، هي l'explosion، يعني كيعطينا داك الشرارة في واحد le temps يعني précisé، باش كيتوقع لنا داك الشرارة ديال l'explosion، باش كينفجر لنا داك le mélange اللي كيهبط لينا عاوتاني البيستون لتحت، اللي كيولد لنا هاد الطاقة اللي بغيناها اللي كيعطيها. اللي كيعطيها العجلات باش كتزيدنا السياره. Donc هاد le temps كيتسمى le temps explosion. بالنسبة للديزل le temps كيتسمى le temps inflammation. Donc من بعد ملي كتزيدنا السياره، اللي الطاقة اللي احتاجيناها هي هادي، donc كيوقع لنا يعني اخر temps هو l'échappement، بحالو بحال الديزل، تي évacue لنا les gaz brûlés عن طريق كيطلع عاوتاني البيستون ولا المكبس، وكيتحل لنا الصمام ديال l'échappement باش كيخرج لنا داك الغازات يعني اللي ما بغيناهاش. هنا غنهضروا على واحد l'organe اللي هو من بعد ما غاديش نفسرو بزاف، غادي نهضروا عليه انه هو داخل في هذا ال système اللي كيتسمى l'EGR، اللي هو recyclage des gaz d'échappement. هاد l'EGR هذا دار باش اولا يحافظ على البيئه، باش ما يخرجوش داك الغازات يعني يأثروا لنا على البيئه. ثانيا كي recycler لنا داك les gaz اللي يعني ما كاملاش في الاحتراق، يعني les غازات اللي مازال ما كملاتش الاحتراق ديالها، باش هذاك l'EGR كيعاود recycler لنا ديك les gaz، كيرجع لنا l'admission، باش كيوقع لنا كيرجع لنا مع الخليط اللي تيكون خليط يعني باقي nouveau، كيت mélangea مع هاد الغاز اللي déjà brûlé، باش كيحافظ لينا اولا على البيئه، ثانيا على داك les mélanges، وثالثا تيحافظ لنا على la consommation ديال السياره. هاد l'organe هذا غادي نطرقوا عليه من بعد لانه عنده واحد الدور مهم في السياره. Donc هاد الحلقة هادي نتمنى انكم تكونوا فهمتوا كيفاش كيخدم الاشتعال وكيفاش كيتحقق الاشتعال في السيارات الداخليه، يعني كيفاش كتزيد السياره. هذا هو le principe اللي كاين في السيارات، في جميع السيارات تقريبا في العالميه، كيفاش كيوقع هذا الاحتراق هذا. ولا عجبتكم يعني الحلقة ديروا اشتراك و abonner، تنشكركم عليها.